صحيت وكان حبيت. وهنا كانت امي تنظف في البرطلاق، وهنا خشيت للكوزينه باش نحضر العجينة وجه الطينه. درت بسينتي، درت فيها كاس ماء دافي، مغرف كبيرة خميره، مغرف كبيرة سكر، ورشه ملح. خلطتهم مليح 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 وغطيتهم يخمروا ياكلوا بعضهم. وبعدك رجعت لهم، درت لهم صحن فرينه، طبسي فرينه، وزدت باص سميد. بديت نلمد في عجينتي، لمد نزيد فيها في الماء الدافي هذاك، لمد فيها لمد فيها لمد فيها. درت، انا قلت لكم انا درت زوز سميد واحد فرينه. لمدتها عجينتي حتى ما عادش تتلصق في اليدين. بعدك درتها هنايا في البوطاجي، بعدك سكرت عنها بعد ما تلمت لي، درت لها غطيتها بالسرفيته باش تخمر. غطيتها هنا، حضرت مكونات عندي: بصل، شحمه، فلفل، طماطم، والبرطلاق وتاع قرت جامعه يقولوا لها البندراق. درت برمتي، درت فيها شوي زيت، درت فيها البصل ودرت فيها البرطلاق، غسلته مليح وغسلوه مليح مليح مليح، ودرت هنا الفلفل وخليتهم يتقلوا مع بعضهم باش ياكلوا بعضهم وحتى نعودوا معناها يذوبوا خلاص. شفتوا برطلاقة معناها صغار الحجم تاعها كان ياس. زدت هنا الطماطم، خلطت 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 مليح مليح. و les épices درت شوي ملح وشوي راس الحانوت، ما زدتش نزيد الفلفل الاكحل والكركم عجل باش نحافظ عن طعمة البندراق. المهم الملح عينكم ميزانكم. درت انا مغرف كبيرة راس الحانوت، خليتهم يتقلوا مع بعضهم مليح مليح ياكل بعض. بعديك درت انا الشحمه نتاعي. عندك الشحمه ديري، ما عندكش ما درتيش. هنا كتبت لكم صحيتو كان حبيته في البطاجي. قسمت العجينة على قسمين، القسم الاول شديت درته هنا، بعديك زدت فتحته بالقنوط ولا السراج ولا عصا بليه، المهم اللي عندك اطرحي بها. طرحته هنا وراك ال texture كيف جت، معناها ما جت رقيقه ما خشينه. ال plat ما شتيتش ندخل الزيت طول، درت شوية فرينه ال plat رشيته، فرشت عنا العجينة الاولى وهذه العجينة الثانية. كب تحلت، شفتوا السحر يدي، حتى السخانه الكوزينة تعاون فينا. السخانه قالت لازم تخرجوا مني. قلت هنا فرشت الصوص نتاعي بالمغرف بعد ما درت العجينة نتاعي، طرحتها مليح، درت هاك الصوص نتاعي فرشتها مليح مليح ما يعطوش اللطف. هيا بك نكمل عن جالكم. درت بعدك سكرت، زدت لها الطبقة الفوقانيه، سكرتها مليح مليح بالضفيره. وهنا شدت بيضة دحية قالوها الليبية، شدت دحية ودرت لها دهنت بها بال pinceau، دهنت من كل، درت لها من فوق شوي سينوج هاك الخلطة نتاع الخميرة، درتها مليح مليح مليح. وهنا دخلتها لل four على 180 درجة، طابت من تحت طابت من فوق، جاتني روعة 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 روعة، أقسم بإذن الله غير روعة جت. درت شغل خرجت، تابعوني، تلفت لي الهضرة.